ازيكم عاملين ايه اخواتي وحبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى يا جماعه هقول لكم ازاي تحمصوا الحمص في البيت في الفرن الكهرباء او في الميكروويف بتاعك. تمام؟ طريقه سهله جدا ومش هتبطلي بقى تعمليها، ودايما هتعمليه في البيت. بصراحه انا ندمت ان انا كنت بعمله بره اصلا، يعني بوديه للراجل بتاع الفرن وبيحمصه عنده، او اي حد بتاع مقله بيحمصه عنده وبياخد بقى ايه الفلوس وكده. انا مش بتكلم بقى على الفلوس خالص، انا بتكلم بقى على اللي انت بتحمصيه في البيت احسن وافضل بكتير، وطلع بصراحة روعة. اول حاجة يا جماعة جبت السوداني كده، لازم يا جماعة الفرن يكون ايه على درجة حرارة 150 او 180. تمام؟ عشان يستوي على نار كده متوسطة، ما يتحرقش منك بسرعة. لو انت عليت النار عن كده هيتحرق منك بسرعة، والقشر هتتحرق وكله ايه، مش هيبقى كويس بصراحة. فانا بعمل على درجة حرارة 150 لمدة من 20 دقيقة ل25 دقيقة. تمام؟ علشان هو بقشره طبعا. لو انت هتعمليه بدون قشر، لو هو متقشر وعايزة تحمصيه، لازم 10 دقايق ل15 دقيقة بالكتير. تمام؟ وطبعا بقلبه من الوقت للتاني زي ما انتوا شايفين كده، علشان كله يستوي معاكي ويبقى جميل جدا. بصراحة عملت بقى الكمية اللي عنده، كان عندي حوالي 2 كيلو ونص، وظبطت كده الدنيا وطلع ما شاء الله جميل جدا. وندمت الصراحة ان انا كنت بعمله بره، وهعمله على طول في البيت عندي. وزي ما انتوا شايفين كده السودانية طالعة بني وجميل.